ماهر، انا اقول لك سوت رقيه، يومية ذب الزبالة بالباب. رقية، تالي وياك، يومية ذابة الزبالة علينا. با علاوي، انت لا تسوي لك سالفه، هاي كل يومية سوالفك وما نفك منها. لك رقية، تصدق مو مال احترام. والله يا طلابة علاوي رقية ما تخلص. رقية، كفينا من هاي المشاكل، يوم ذاب الزبالة علينا. على كيفكم يا اختي، هسه شو سويت لكم؟ هم رقيه يا اربابه رقيه، ابوها ما يريدها. شنو هذا الصايح؟ امو يا رقيه، سويت بابا، سويت انت؟ ماهر، انا اقول لك سوت رقيه، يومية ذب الزبالة بالباب. عليه من الصيح ومن فعل يا محسن. هاي الزبالة وذاك بابك، واذا على الزبالة اسهل منها ماكو. ها انا المها. ها ماهر، شكو؟ قولوا يا الله، شكو محسن؟ عفا دربونا، يوم قابل بيها طلايب. عمي، تقول يا الله، كل احنا جيران واخوان، ان شاء الله تعاركون على مود الزباله. والله ما ادري ايش اقول لك يا عم ابو اكرم، محسن وولده حادين سنونهم علي ولا عبالك جيران. ماهر، هذا سوني عليك شنو ابويا؟ انا لو اريد شهدت ولدي عليك، انت لا ولد لا تلد. محسن، شو انت ما تعرف تحكي؟ ماهر، لا تهتم، احنا يمك. سعد، يا ما اهتم، على مود تلومون من نضوج على خلفة الولد. بيش رد العال قلي هذا هو ولده هد. الناس كل من سند بيده وانا ما عندي سند، كلها تتباهى بولدها، منين اجيب اللي ولد؟ اللي عنده وليد ويفرح، ليش يعير بالجيران؟ ها اخويا، انا اعتذر، اسف، وهذا راسك ابوسه.